شكون فينا ما يحبش يكون اونيك من كاع الناس؟ شكون فينا ما يحبش يكون ديفيرون؟ كاين اللي تيبو ديفيرون من لا بيرسوناليتي تاعو، كاين اللي تيبو ديفيرون من لا فورس فيزيك تاعو، مي كاين اون تروزيام كاتيجوري اللي يقدروا يثبتوا روحهم بلي هما اونيك و ديفيرون غراس ا لا روتين تاعهم. شوفوهم ابري الجينيريك. سالوت، جو مابيل ستيف لافيش. وقبل ما ندخلوا في السوجي تاعنا حبيت نشكر كاع دوك الناس اللي شكروني في لا فيديو اللي فاتت ونصحوني ومدوا لي دي كونساي، قالوا لي لازم لك ديكور شباب باش لا فيديو تاعك تنجح. الوغ خممت ندير ان ديكور، دوك نوريكم الديكور تاعي اللي حبيت نديرو. بون فوالا، الوغ روغاردي، ديسينيت ان ديسان، ديسينيت روحي هاني، ديسينيت العائله تاعي، وديسينيت هنا المنزل وهنا الازهار. الوغ شباب ديكور نو نحطو لهنا. واش رايكم شباب؟ بو امبورت، صح ماشي في الديكور، صح في المحتوى. عمار باراتي عايش حياة عادية، مزوج، عنده 3 دراري، زايد في عائلة هندية، عنده دار وخدام. مي ان جور عندما استيقظ في 1970 ديسيدا يكيتي كلش ويخير يولي ان شادو، يعني الرجل الصالح، ويكونساكري حياته ووقته في لا دياس شيفا الرب تاعهم. سوبوندون شاف بلي صلاتو ما تكفيش، الوغ ديسيدا يمبوزي اون ايبروف فيزيك، هي يطلع يدو فوق راسو يخليها حتى للموت. سوبوندون يدو ماتتلو ولاتلو غير مرسو عظم داير عليها الجلد. سي نورمال بيسك 41 سنة وهو مازالو رافدها وجامي حبطها. مي فو دوموندي كيفاش هاد السيد يرقد ويدو طالها؟ ما على باليش، خليكم تيماجيني. مقدرتش مين با جيت 5 دقايق. الوغ فوز ايماجيني هاد السيد 41 عام وطلع يدو. ديجا حكموني لي كرومب، والله حكموني لي كرومب. هذا كاع لاجل هذا عمار باراتي. وشنو هي الخطرة الاخرى اللي طولتو ما دوشتوش فيها؟ سمانة 2 سمانات. الوغ وشنو هي لا رياكسيون تاعكم لو كان نقولكم بلي تكزيستي اون بيرسون ما دوشتش من 1974 اسمو كايلاش سينغ، ناسيوناليتي تاعو هندي، اي لو كور تاعو ما قربش من الماء بلوس كو 45 ans. ديكلارا لا ديسيزيون ما يزيدش ينقي روحو، ما يزيدش كاع يقطع شعرو ملي تزوج. ابارامون قالو ان براتر كو مرتو تزيد له طفل او ليو تزيد له طفله. يما شوف نقول لك عفسه، من اليوم ما نزيدش ندوش. كيف هادي ما نزيدش ندوش؟ عقلك حاب تبات برا، حبيت تفوحنا للدار كامل بالعرق. انتيا دوكا خلاص دوكا ندير كيما عمار مالا، نطلع يدي هكا ونعبد شيفا. شكون هذا شيفا هذايا ولا كارت شيفا؟ شيفا تعرفي شيفا الرب تاع الهنودة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، استغفر مولاك، لازم لك طريقة بليز. دقيقة ما تضربينيش دقيقة. شوفي اش ديسينيت على جالك العائلة، شوفي هاكي انتيا وانا هاني مع بعضانا، المحبة. شوفي البستان تكلخليش. خلاص صبري دقيقة. شنو هادي؟ طوموبيل ليا وحدي؟ وليدي جو تام. هي ضمي
مالوغوزمون لي زيفور كامل اللي دارهم كايلاش سينغ باش مرتو تولد طفل دارهم في باطل باسكو ولدت له 6 بنات، ودوكا البنات هم كبروا حوزوه كاع من الدار باسكو يفوح. شكون قال بلي كاين غير لي فام اللي يخلو تفرتيهم يطوالو؟ رجال تاني وهاي لك لا بروف. شريدار شيلال هندي 83 سنه. اذا تكسلك تفار في حياتك وزعفتي غير شوفي هاد السيد وخودي عليه اكزامبل. كاغ سي لوي اللي دار لو ريكور تاع تفارتين طوال في كاع العالم من لا مانغوش بيان سور، لونغور 9 متر. بدا يربي في تفارتيه من لاج دو 15 يعني 66 سنه ما نحاش تفارتيه. غراس ا او ولا تري سيلابر ولاو يعيطولو في لي فيلم اي لي سيري. فينالمون ديسيدا ينحيهم كاغ مرضتلو يدو وكانت قادرة تباراليزا. من اليوم اذا كاش نهار رحتو لنيويورك ما تنساوش تفيزيتيو لي موزي تاع عفايس غاغ، رايحين تصيبو تفارتيه لتما. على بالي رانا في الشتا وكاين عباد اللي يتحملوا البرد وكاين عباد ما يتحملوش البرد كيما انا راكم تشوفوا. مي كاين واحد الانسان اللي يقدر يطلع جبل ايفرست وكاليمونجارو غير بشورت وصباط. حبيبنا هذا هو اسمه وين هوف، يقدر يعوم تاني في الماء كلاصي بوندون دي زور بلا ما يصرالو والو. يقولوا بلي دار ان ماراثون في الصحراء وما صرالو والو، aucune déshydratation. Et كل هادشي grâce à son contrôle de l'esprit. C'est un Hollandais qui développe une technique de respiration اللي يقدر يكونترولي بها لو كور تاعو ويتحمل كاع لي زيبروف. الوغ هاد السيد ولا تري سيلابر وشاك اني مجموعه تاع لي فان تاعو يروحوا يطلعوا الجبل كيما طلع هو ويسيو يحققوا واش حقق هو. وانتوما تقدروا تخرجوا في هاد البرد غير بشورت وصباط. بول كاراسون دبلومان، هاد الشخص كان انسان عادي حتى ولات عنده عفسه تميزو من كاع الناس اللي هي لابو تاعو ولات زرقاء. Pendant des années, Paul Carasson كان ياخد في واحد دواء اباز دو نانو بارتيكول ارجنتيك، يعني الجسيمات النووية الفضية، لو ميم برودوي ولا لو ميم ماتيير اللي نصيبوها في الخواتم ولا سلسلة تاع الفضة. مي افورس يوتيليزي في هاد لو تريتمون ظهروا فيه دي زيفي سيكوندير، لا كولور تاع صابو ولات بلو. وفي الانترفيو تاعو تما il a parlé de sa maladie Argyros اللي قاستو في وجهه وخلاته يعيش ايزولي بعيد من كاع الناس حتى ديسيدا يحكيها في 2008. سلوي اللي سموه The Blue Man ولا لو غران شترومف مات في 2013 une crise cardiaque à l'âge de 62. شكون فينا اللي جامي يغلبو رمضان؟ على بالي كاع، مي دوكا جيت نحكيكم على اون بيرسون اللي رمضان يلعب به لعب. خالد جاني ديكلارا بلي ماكلاش 70 سنه. ديكلارا اوسي à l'âge de 8 ans بلي خرجت له لا دياس امبا ولا ربهم امبا، ماشي لا كارت شيفا اللي حكينا عليها من قبل. وقالت له لا دياس امبا اختيك من الماكله ما تاكلش. عاش دون اون كافيرن حتى لي زاني 1970 وديكلارا بلي ماكلاش حتى ل 81 سنه. لي ميدسان تخلعو كي شافو لو كا تاعو ودارو سو اوبسيرفاسيون باش يبيرسيو ان جور لو سكري ديالو. كي نحكو على رمضان نحكو على العيد، وكي نحكو على العيد نحكو على الحفاف. تران فان هاي ناسيوناليتي فيتنام، معروف بأطول شعر في العالم dont la longueur est de 7 mètres et le poids de 10 kilos. هاد الحكاية تاعو بدات كي كان في عمره 25 وراح عند الحفاف، موراها طاح مالاد et هاد l'expérience traumatisاتو alors débloqua une phobie من الحفاف. تران فان هاي en 2010 توفى باسكو لو بوا تاع شعرو عوجلو رقبتو. بون الحال الله فا جيسبر تكون عجبتكم لا فيديو. اذا عجبتكم ابونيو، اذا راكم ديجا ابوني خليو جام و كومونتي وقولوا لي لوكال دو سي بيرسون اللي حيركم لو بلوس.
واذا تقدروا تعيشوا في بلاصتو. باي.